اللهم إن هذا يوم تبرك به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللئين ابن اللئين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم الآن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم ملك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرقت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضائف عليهم اللعن ملك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالمبالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام بنيابة ما أتمرم. اللهم الآن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم الآن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم الأنهم جميعا بنيابة ما أتمرم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيتم وبقي الليل والنهار ولا جاله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول الظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الآن الثانية والثالثة والرابع. اللهم الآن يزيد خامسا والآن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمران وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. صلوات يا حسين توحید است
تو که خلق جهان را دستگیری مولای من یا با عبدالله، تو که خلق جهان را دستگیری، تو که بر عالم امکان امیری، اگرچه کمتر از خارم بدانی، مباده گل مرا از پیشت برانی، چرا که می شود گل مونس خار، چرا که می شود گل مونس خار. تو گل روی زمانی و منم خار، تو گل روی زمانی و منم خار. حسین ابی عبدالله، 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 حسین